السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير دايما يا رب. الفيديو ده هيبقى فيديو Q&A او هجاوب فيه على اسئله المشاهدين اللي بتجيلي في التعليقات، وعلشان برضه اسهل عليكم كل واحد يوصل للسؤال بتاعه بسرعه هحاول اسيب لكم التوقيت بتاع كل سؤال في الصندوق بتاع وصف الفيديو، تقدر انك تدخل عليه على طول عشان لو مش حابب انك تتفرج على كل الفيديو. وان شاء الله هيبقى في فيديو بعمله كل اسبوع اجاوب فيه على اسئله المشاهدين، فلو عندك اي سؤال تقدر انك تكتبه لي في التعليقات وهجاوب عليه في الفيديو اللي جاي. وانت بتكتب تعليقك يا ريت ما تنساش تدوس لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصل لك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. ويا ريت ما تنساش دعم القناه عن طريق خاصيه ثانكس او شكرا من الزرار بتاع ثانكس اللي هتلاقيه موجود تحت الفيديو. وابتدي باول سؤال، استاذ اشرف سرحان اللي بيقول لي لما لا ترد على اسئله المتابعين في معظم الوقت؟ وفي الحقيقه يا جماعه انا ما بقدرش ارد على الاسئله كلها في معظم الوقت، لان يعني بيجي لي كميه تعليقات كتير، بيجي لي يعني يوميا اكتر من 150 او 200 تعليق، فيبقى صعب قوي ان انا ارد على كل الاسئله دي في نفس اليوم. بالاخص كمان ان اغلب الاسئله دي انا جاوبت عليها في فيديوهات قبل كده، وبتبقى اسئله انا مجاوب عليها في نفس الفيديو. فلما برد على الاسئله برد على الاسئله اللي هي مختلفه شويه او ما عملتش عنها فيديوهات قبل كده، فسامحوني لو ما كنتش بلحق ارد على التعليقات كلها، بس فعلا كميه التعليقات اللي بتجيلي كتير قوي فمش بلحق ان انا ارد عليها، الموضوع بياخد وقت جامد قوي. فزي ما قلت لكم ان شاء الله يبقى في فيديو اسبوعي كده بجاوب فيه على كل الاسئله اللي بتجيني. استاذ اشرف بيسالني برضو من فضلك افضل شاشه من LG فئه اقتصاديه من حيث جوده الصوره ولا يوجد بها تسريب اضاءه وتكون IPS ودايركت ليد، ولك جزيل الشكر. في الحقيقه النقطه بتاعه تسريب الاضاءه دي مفيش شاشه اقدر اضمن لك ان هي ما فيهاش تسريب اضاءه، لان كل الشاشات اللي موجوده في السوق سواء IPS بانل او VA بانل بيكون فيها تسريب اضاءه، وده نتيجه لطبيعه التصنيع بتاعه الشاشه نفسها والطريقه بتاعه التصنيع بتاعتها وتقفيلها. فبالطريقه دي في التصنيع بتاعه الشاشات LED لازم يكون فيها تسريب اضاءه. بتفرق من شاشه للتانيه بقى على حسب الجوده بتاعه التقفيل او على حسب المصنع من بلد لبلد ومن مكان لمكان، ولكن كل الشاشات سواء IPS او VA بانل لازم دايما هتلاقي فيها تسريب اضاءه. ولو انت بتدور على شاشه ما فيهاش تسريب اضاءه خالص يبقى تضطر تروح للشاشات الأوليد، والشاشات الأوليد اسعارها غاليه شويه. ولكن بالنسبه لافضل شاشه من الفئه الاقتصاديه في شاشات LG، انا رايي انك تجيب الشاشه LG اللي هي الUQ 8000 موديل السنه اللي فاتت او الUR 80 او الUR 8000 موديل السنه دي. الشاشتين دول بيعتبروا من افضل شاشات LG من الفئه الاقتصاديه، ويعني هتلاقي فيهم كل المميزات. موديل السنه اللي فاتت ما يفرقش كتير عن موديل السنه دي سواء على مستوى جوده الصوره او بقيه المميزات بشكل عام، وهتلاقي فيه فيديو كنت اتكلمت فيه بشكل مفصل يعني عامل فيه مقارنه بين الشاشتين دول تقدر تتفرج عليه. ولو عندك برضو اي استفسارات تانية تقدر انك تكتبها لي في التعليقات وان شاء الله ارد عليها في اسرع وقت. السؤال اللي بعد كده هو لو كان عندي الخيار بتاع ان اجيب شاشه TCL 65 بوصه QLED ولا شاشه سوني فول اري الX 85L، وين الافضل كخيار؟ في الحقيقه انت هنا ما حددتليش الموديل بتاع شاشه TCL اللي انت بتسال عنه اي موديل بالظبط، لان طبعا شاشات TCL الQLED في منها موديلات كتير، وفي ميني LED وفي بالLED التقليديه، فانت ما حددتليش اي موديل اللي انت تقصده في TCL، وحددت لي الموديل بتاع سوني اللي هو الX 85L. فلو انا هقارن السوني الX 85L مثلا بالTCL زي الC 745 اللي هي تقريبا تقدر تقول ان هي في نفس المستوى بتاع السوني الX 85L، ففي الحاله دي انا هختار السوني الX 85L لان هي فيها تكنولوجي الفول اري لوكال ديمينج، وبالاضافه لكده كمان المعالج بتاع الصوره في الشاشات بتاع سوني بيكون افضل في معالجه الصوره، الالوان بتاعته بتكون واقعيه اكتر. معالج الصوره في الشاشات سوني كمان بيتميز في نقطه تكبير المحتوى اللي دقته اقل من 4K، بتكون افضل من الشاشات الTCL. يعني لو انت دايما بتتفرج على قنوات الريسيفر، القنوات بتاعه الريسيفر بتكون دايما جوده الصوره بتاعتها HD او فول HD، فلو انت بتشوف القنوات بتاعه الريسيفر على الشاشه السوني وعلى الشاشه TCL هتلاقي جوده الصوره افضل في الشاشه السوني اكتر من TCL. لكن لو بتدور على حاجه في TCL تكون افضل من السوني الX 85L ممكن تشوف TCL موديل C 845، ده هيكون افضل موديل فيهم. السؤال اللي بعد كده هو هل النانو 84 افضل ولا LG الQ 7506 استخدامي بلاي ستيشن 5؟ وفي الحقيقه انت هنا لو بتقارن بين شاشه LG الUQ 75 والنانو 84 بالنسبه للعب الجيمز مع البلاي ستيشن 5، فالشاشتين زي بعض بالنسبه للعب الجيمز مفيش اي اختلافات ما بينهم، لان الشاشتين بيدعموا HGIG او وضع الصوره HGIG بالاضافه لدعم ALLM او الاوتو لو ليتنسي مود والجيم اوبتمايزر. فالثلاث شاشات فيهم نفس الثلاث مميزات دول ومفيش فيهم اي مميزات تختلف فيهم عن بعض، باستثناء بس فكره ان الشاشه LG النانو سيل فيها فلتر نانو سيل، فبالتالي هتحس ان جوده الالوان فيها زاهيه اكتر في لعب الجيمز اكتر من الشاشه اللي هي الUQ 75. في بعد كده سؤال، ممكن اعرف ترشيحك لاحسن تكييف 5 حصان الاهم الكفاءه اكتر من التوفير؟ انا كنت بفكر في LG او كارير بس محتار في الماركه واسم الجهاز، شكرا جزيلا.
فلو انت دلوقتي بتفكر انك تشتري تكييف 5 حصان ومحتار ما بين التكييف الكارير وما بين التكييف ال جي، فانا رايي طبعا ان التكييف الكارير هيكون افضل لك كقيمه مقابل سعر، وهتلاقي فيه منه موديلين، الاوبتيماكس العادي والاوبتيماكس الانفرتر، اشتري بقى على حسب الميزانيه بتاعتك. ولكن يعني تكييف كارير هيكون افضل لك كقيمه مقابل سعر، وبالنسبه لخدمه ما بعد البيع او يعني التكاليف بتاعه الصيانه بعد كده هتكون ارخص لك شويه من التكييف ال جي. في سؤال بعد كده من زياد بيقول لي بعد اذن حضرتك، قدامي شاشه سوني سمارت 4K موديل 2020 ب 9000 جنيه 55 بوصه مستعمله، اشتريها ولا لا؟ وفي الحقيقه ان النقطه دي انا مش هقدر افيدك فيها قوي، لان انت برضو ما حددتليش الموديل بتاع الشاشه ايه بالظبط. فيا ريت يا جماعه اللي يسالني في شاشه او عايز يعرف حاجه عن شاشه يحدد الموديل بتاعها ورقم الموديل بتاعها ايه بالظبط عشان اقدر ان انا افيده. ولكن يعني بشكل عام انت بتتكلم في شاشه موديل 2020 فمستعمله بقالها 3 سنين. انا برضو ما اعرفش اللي بيستعملها ده كان بيشغلها كام ساعه في اليوم، هل بيشغلها طول اليوم ولا بيشغلها ساعه وبيقفلها، لان الشاشه في الاخر ليها عمر افتراضي، فالعمر الافتراضي ده مرتبط بعدد الساعات بتاعه التشغيل بتاعتها. فانا ما اعرفش اللي كان بيشغل الشاشه ده بيشغلها قد ايه. انت لو شايف ان الشاشه قدامك كويسه وصورتها كويسه تمام، هو سعر 9000 جنيه ده يعتبر يعني سعر كويس في شاشه سوني مقاس 55 بوصه. ولكن في الاخر يعني فكره انا اقدر اقول لك ولا لا تشتريها ولا لا، مش هقدر افيدك بصراحه. يعني انت شوف الشاشه لو حالتها كويسه تمام اشتريها، هي سعرها كويس. السؤال اللي بعد كده، انا محتار ما بين اليو كيو 8000 واليو ار 78. في الحاله لو انت محتار ما بين الشاشتين دول من شاشات ال جي، فانا رايي انك تختار اليو ار 78. الفرق ما بينهم هنا ان اليو ار 78 موديل السنه دي 2023، اليو كيو 80 موديل السنه اللي فاتت 2022. وبيختلفوا هنا في المعالج او البروسيسور بتاع الشاشه، ان اليو ار 78 بتاعت السنه دي بتيجي بالمعالج الاي 5 جين 6 او الجيل السادس من معالج الاي 5 وده احدث جيل. اليو كيو 80 بتيجي بالمعالج الاي 5 برضو، ولكن الجين 5 او الجيل الخامس مش الجيل السادس بتاع السنه دي، بالاضافه للتحديثات والتطويرات الكتيره اللي حصلت في السوفت وير او نظام التشغيل بتاع ال جي في موديل السنه دي 2023. فانا رايي انك انت لو فرق السعر ما بين الشاشتين دول مش هيفرق معاك قوي ل 1500 جنيه مثلا فرق السعر ما بينهم، يبقى هات موديل اليو ار 78 هيكون افضل. السؤال اللي بعد كده، لو سمحت ايه رايك في تكييف فريش، وهل لو صاله 28 متر الافضل اركب تكييف واحد 4 حصان ولا 2 تكييف اصغر؟ شارب مبقاش متوفر وبقى كله تورنيدو، وانا ليا تجارب سيئه مع تورنيدو في اجهزه تانية، وكارير خدمه ما بعد البيع مش احسن حاجه. بص يا صديقي، بالنسبه لنقطه انك انت تركب تكييف واحد 4 حصان ولا تكييفين حجمهم اصغر، انا رايي انك انت تركب تكييفين حجمهم اصغر. والسبب في كده ان ده هيدي لك امكانيه ان انت تقدر توفر شويه في فاتوره الكهرباء. لو فتحت مثلا تكييف واحد ممكن يبقى ده احسن لك لو انت مش محتاج انك تشغل التكييفين مع بعض. كمان النقطة بتاعت انك لو التكييف مثلا لا قدر الله باظ او حصل له حاجة، لو انت عندك تكييفين هيبقى في واحد بيشيل واحد، لكن لو تكييف واحد وباظ فهيبقى خلاص مش تقدر تشغل التكييف خالص. فالنقطة دي انا رأيي انك تجيب تكييفين، ده هيكون احسن. اما بالنسبة لنقطة رأيي في تكييف فريش، فانا ما استخدمتش تكييف فريش بشكل شخصي، بس شفته راكب عند اكتر من حد اعرفه وشايف ان التكييف شغال كويس ما فيهوش مشكلة. بس يعني ككفاءة التكييف الكارير افضل طبعا. فلو انت مش هتجيب التكييف الكارير علشان نقطة خدمة ما بعد البيع بتاعته سمعتها مثلا مش احسن حاجة، او انت شايف ان نقطة خدمة ما بعد البيع بتاعته مش احسن حاجة وعايز تجيب التكييف الفريش، لا انا رأيي طبعا انك تجيب التكييف الكارير، لانك انت في كل الاحوال يعني انت ما تبقى لسه جايب تكييف جديد، انت مش هتحتاج تعمل له صيانة. انت تحتاج مثلا اخرك هتنظف الفلاتر بتاعته، ودي حاجه انت ممكن تعملها. يعني فكره انك تعمل الصيانه للتكييف هتبقى بعد مثلا 3 4 سنين، فمحدش عارف بعد 3 4 سنين ممكن ايه اللي يحصل، ممكن يبقى فريش خدمه ما بعد البيع بتاعتهم برضو مش حلوه. وبعدين النقطه دي بتفرق من مكان لمكان على حسب المحافظه اللي انت فيها. فانا رايي انك انت لو هتختار ما بين التكييفين دول يبقى كارير افضل. وبكده انا اكون جاوبت على اغلب واهم الاسئله اللي جات لي الفتره اللي فاتت. معلش سامحوني لو في حد ما جاوبتش على السؤال بتاعه، يا ريت تكتبوا لي تاني في التعليقات وان شاء الله اجاوب عليه في الفيديو اللي جاي. اتمنى في النهايه الفيديو يكون افادك فعلا، ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. ويا ريت في النهايه ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.